السلام عليكم الاخوات. اليوم غنقدم معكم واحد البريوش اللي هو سهل، واحد العجينه بسيطه وكتخرجي منه جوج شكيلات. نتمنى انه يعجبكم وتجربوه وتجاوبوني في التعاليق، وكنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينه، وما تنساوش البارطاج والانضمام الى القناه واللايك، ما تنساوش اللايك. ها هو البريوش كيجي يعني واش غنقول لكم بحال الشنج. توني يبان لكم كتجي العجينه هشيشه ورطبه. نتمنى يعجبكم. درتو بكريم باتيسري، درتو بمذاق الليمون برتقال. نتمنى يعجبكم وتبارطاجيوه مع الحباب. يلا شكرا. دابا غنبداو مع المقادير. تقريبا 600 غرام ديال الدقيق، وعندنا شويه ديال الملح، وعندنا هنايا درت كاس ديال الحليب دافي ديال العنبه، درت معها جوج معالق صغار ديال خميره حبيبات اولا معلقه كبيره، وعندنا هنايا كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، وعندنا كاس ما بين الزيت والزبده، يعني ممكن دير غير الزيت بوحدها، ممكن تخلطيها هكا، وعندنا كاس ديال الماء دافي، وعندنا بيضه وحده. غنستعمل غير الابيض، الاصفر غنستعملو في لاكريم باش غنزينو. دابا على بركه الله نبداو. غنبدا بهاد السوائل، غنخلي هاد الزبده هي الاخرى باش ندخلها في العجينه ملي نعجنها. عندنا الماء، كاس ديال الماء بالعنبه، وعندنا هنايا السنيده. وبالنسبه للملحه، الا بغيتي ديري الملحه ممكن ديريها، يعني الا ما بغيتيش غديري تزيدي شويه في الحلاوه وتحيدي كاع الملحه. بالنسبه للملحه غندير شويه يعني على قد سميتو، على قد الدقيق، يعني كميزانك. عندي هنايا هاد البيضه، غنستعمل غير ابيض. دابا خلطو، يعني غنهز دابا الدقيق ديالي غنخلطو. دابا غنخلي هاد الحليب اللي مع الخميره حتى ندخل الدقيق في السائل هو الاول. نحاول نخلطو شويه بشويه، وإلا ما بغيتي كاع ما تقيسيه بيدك. بالنسبه اللي عندها العجانه ممكن دير العجانه، يعني ما كيحتاجش تدلكيه ولا، المهم غير تخلطيه وتخليه يخمر عاد تقادي فيه الشكل اللي بغيتي. دابا غنضيف الكميه اللي بقات كامله. بالنسبه لهاد الصفر غنحتفظ به باش ندير به كريم باتيسي. وهاد الزبده ما غنستعملها حتى نجمع العجينه كلها، هي والخميره والحليب اللي بقى ليا. بالنسبه للعجينه كيجي القوام ديالها خفيف، ما كيجيش ثقيل، كتكونش ثقيله. دابا ندخل شويه د الحليب اللي مع الخميره، الكميه اللي بقات عندي ديال الحليب مع الخميره ديال العجينه.
نبقاو نخلطو حتى نحسو بالحليب دخل في العجينه والخميره. صافي ونضيف كما شفتوا دابا. ها هو كيبان القوام ديال العجينه كي دايره، يعني كتبان لك بحال ديال الشفنج، اقل شويه من ديال الشفنج، كتجي باقي هي مجموعه شويه. حيت كل مره دابا هاد المقادير ديال سميتو يعني ما بين الماء والحليب كل مره على حسب، مره ممكن تضيفي شويه ديال الماء ولا الحليب، مره لا، حيت على حسب الدقيق. 600 غرام ديال الدقيق ممكن تدي لك كتر ولا قل. دابا غندخل الزبده تكون شويه حراره المطبخ. ما يكونش عاوتاني سائل، يعني ما يكونش بريوش سائل عاوتاني، نقدروا نتحكموا فيه نكرسوه بالطريقه اللي بغينا. دابا غنكمل الزبده ديالتي كلها حتى نحس بها دخلات في العجينه كلها. دابا دخلت الزبده كامله في العجينه، القوام كيجا. بالنسبه للطريقه ديال الخميره مع الحليب كتعجنيه وكتحسي به كيخمر دغيا، يعني ما كياخذش واحد الوقت كثير بزاف باش يخمر لك المره الاولى، ولا بالنسبه ملي كتدرسيه. صافي غنخليه دابا انا حتى ياخذ واحد تقريبا في وقت البرد ممكن حتى لساعه، ساعه ونص. دابا في الصيف نص ساعه 40 دقيقه تيخمر، المهم حتى يتضاعف الهشم ديالو. دابا غطيتو باش يخمر، غطيتو بالكتانه باش كنغطي الخبز. صافي ونخليه كما قلت لكم. دابا غنصايب معكم كريم باتيسري اللي غنخدم به البريوش ديالي. عندي هنايا 2 كيسان ديال عصير الليمون، هنايا خويت واحد هذا الثاني، وعندي صفار بيضاء ها هي ديك البيضه اللي حيت ليها الصفر في الاول. وغنضيف دابا المعلقه ديال الدقيق ولا النشا اللي متوفر عندكم، معلقه تكون شويه عامره. وغنضيف شويه الحلاوه، غنضيف واحد معلقه ديال السنيده، ممكن ديري 2 ولا 3 على حسب الليمون الا كان حامض ولا حلو. دابا غنخلط هاد المكونات حتى يندمجوا مع بعض. نحاول نستعمل الضرب تخلط ليا الدقيق مزيان، ما يكونش الكويرات هكاك باش ما يخسرش ليا الكريم ديالي. وممكن بالنسبه للدقيق كما قلت لكم ممكن ديري النشا. بالنسبه لهاد الكريم حيت باقي غندخلو للفران باش يطيب، خاصني ما نعقدوش مزيان، نخليه شويه باش ما يقصحش ملي يطيب من الفران في الفران. دابا من بعد ما خمرت ليا العجينه ديالتي غنحاول نحيد فيها شويه لي غاز ونفشها شويه، غندهني يديا بالزيت ونعاود نرجع العجينه ديالتي. بالنسبه لهاد العجينه غنخرج منها 2 شكيلات، غنخدم فيها 2 اشكال ديال البريوش. نبقى ندهن يديا شويه بالزبده بالزيت وهكا. صافي دابا غنبدا نقطع الشكل الاول، نحط الطاوه غندهنها نشوف شويه الزيت. دابا غنقطع
كنقطع بحال الشكل ديال الشفنج هكا. نحاول نجيبهم في نفس القياس تقريبا قد البيضه. وبالنسبه لهاد البريوش ممكن هاد العجينه تخدمي منها شحال من شكل. هذه هي المعتمده عندي في البريوش. كيجي خفيف وزوين. بالنسبه يعني الوقت اللي غياخذ عاوتاني مره ثانيه باش يخمر ما ياخذ بزاف، يعني تقريبا واحد 20 دقيقه حتى ربع ساعه. المهم تشعلي الفران وتسخنيه واحد شويه وتخلي ديك الساعه العجينه يعني، وتخلي البريوش ديالك يخمر واحد شويه. المهم غير تسخنيه واحد شويه يعني ميم با واحد 5 دقائق وطفي الفران. وإلا حسيتي به سخون بزاف خليه واحد شويه حتى يعني بحال حتى يعرق، يعني تحسي بالفران ديالك صافي نقصات الحراره ديالته صافي. ودخلي ديك الساعه الطابه وخليها حتى تخمر واحد ربع ساعه حتى 20 دقيقه، ما تخليهاش بزاف. دابا غنمشي للطريقه الثانيه. دابا غنحتفظ بهاد العجينه اللي عندي اللي باقي عندي حتى نكمل هذه. غنكمل الشكل ديال التزيين. غندير ليها الكريمه، غندير شويه الزيت الكاس هكا باش ندير واحد الحفيره باش نعمرها بالكريم باتيسري. نحاول نضغط عليها مزيان باش تعطيني الشكل زوين. بقى ديما ندهن هكا شويه بالزيت. دابا خديت انا الشكل يعني الدائري، غنعاود بيديا هكا بصباعي. المهم ولا دير هكا بصباعك من الاول. المهم حاولي ما امكن ديري واحد الحفيره هكا في الوسط. انا كنهضر بالنسبه للمبتدئات يعني اللي باقي يلاه الا لاحظتوا باش ما كتطيح العجينه دغيا كتعاود تخمر عاوتاني من جديد. وبالنسبه يعني لا كريم، داك الكريم اللي غنستعمل هذاك اللي صايبت معكم خليته في الثلاجه حتى برد، غطيته ببابي يعني بلاستيكه. غنستعمل المعلقه هكا وحركته مزيان باش يطلق معايا شويه مزيان. دابا نديرو في الوسط هكا. نحاول نخدمو غير في الوسط. وبالنسبه اللي عندها لابوش غتستعمل جايب الحلواني. المهم الكريم باتيسري خاصها تكون شويه ما تكونش عقده مزيان، تكون شويه يعني سايله شويه باش ما عاودتي ضربتيها ملي تبرد في الثلاجه راه كتحل لك شويه كتولي سائله. دابا غنحط هاد البريوش ديالي كما قلت لكم في الفران، سخنته واحد شويه وطفيته وغنخليه واحد ربع ساعه ونشعل عليه باش يطيب. دابا العجينه اللي بقات عندي قسمتها على جوج، درت واحد النصف دابا باش ندلكو وها النصف الثاني. وبطريقه باش كندلكو باش يجيني نقدر نتحكم فيه، حيت كما قلت لكم هاد العجينه ما تقدرش تستعملي معاها الكلاف. بالنسبه لمكان العمل غطيته بالسلوفان باش ما تلصقش فيه العجينه. غنعاود نجمعو هكا باش يجيني مستطيل باش نقدر ندير فيه بحال شكل الشنيك هكا، ونخليه بهذه الطريقه كيجي بحال الا درتي ليها الزبده، بحال الا ورقتي بالزبده مع يديك كدهنيهم سميتو بالزيت. النصف الاخر حتى هو غندير ليه نفس الطريقه ونشكلو على شكل اللي بغيت انا. يعني غنستعمل انا هذا المول، غنستعمل هذا المول اللي هو كيتحل في الجنب ونفس الوقت يعني متقوم في الوسط. وغنستعمل الكميه اللي بقات ليا من الكريمه، وغنضيف هنا واحد الاضافه اللي هي الزبيب مرقده في شويه الماء الزهر
باش تكون فيه باش يكون هناك هاد العجينه ديالتي. غنجمعها كما درت الاولى، نخليها تطلق. دابا غنخدم الاولى، قسمتو على جوج حيت عندي هنايا المكان العمل صغير، ما نقدرش ندير العجينه بمره واحده باش ندير فيها الشكل اللي بغيت انا. داكشي علاش درت هاد الطريقه، قسمت انا العجينه على جوج باش نخدمو حله واحده حله واحده. يعني غنبسطها غير شويه. دابا غندير الكريمه ديالتي، غنقسم على جوج، غندير غير شويه. نحاول نصلحها غير بالمعلقه، ما نقيسهاش بيدي. وبالنسبه لهاد الكريمه ديال الليمون كتجي يا سلام زوينه بزاف. الناس اللي ما كيبغيوش ضفت الكريمه كامل، يعني ضفت الزبيب. غنحاول نطويها غير هكا على جوج هكا، ونقطعها بهذا الخيط الغذائي. ونحطها في هذا المول، وندير وحده على وحده، نزيهم مزيان باش يطلعوا ليا الفوق مزيان، يعني يجي البريوش طالع مزيان، ما يجيش تقريبا. نحاول ناخذهم في نفس النيفو، نقطع كل جوج صباع نقطع. وكما قلت لكم راه هاد العجينه باش ما كتحرك يديك وكتستخمر دغيا تطبع الخيط. ونتمنى يعجبكم وتجربوه، جاوبوني في التعليق. واللي حسيت استفدت من هذه القناه دعمنا بلايك والبارطاج. يعني درت نفس العمليه حتى كملت داك النصف الاولاني. دابا غندير النصف الثاني عاوتاني، وغنخدم عاوتاني العجينه ديالتي بنفس الطريقه اللي درت في الاول. نحاول نديرهم نفس العرض ديال الاولاني، ما يجيش واحد عريض عريض بزاف، واحد قليل منه تقريبا نفس العرض. دابا غنكمل الكميه اللي بقات ليا من الكريمه. يعني الكريمه كتحتاج غير شويه ماشي بزاف. هكا يعني ونقوم بنفس. وبالنسبه لهذا البريوش ننصحكم انه ما تغطيوش حتى شي بلاصيك ما توصلوش. وانا ما كندهنوش بالبيض، يعني كنخليه هكاك ياخذ اللون ديالو. وكندير ليه واحد شويه العسل، مع شويه العسل كنخلط مع شويه اما حامض، واحد معلقه ديال الحامض ولا واحد، المهم كديري معلقه ديال العسل، معلقه ديال الحامض ولا الليمون. كيجي عاوتاني كيجي العسل ديك الساعات خفيف وكيكون بحال الناباج. ولا عندك الناباج المهم باش ما بغيتي تذوقيه. وانا كنغطيه بهذا سميتو بهذا البول، ولا كندخلو للفران حتى هو ياخذ الوقت، يعني واحد ربع ساعه هكاك في حراره المطبخ. كنغطيه بهذا الكتان هكا صافي. ها كيفاش خرج لينا البريش ديالنا. نتمنى يعجبكم وتجربوه وتردوا علينا في التعاليق، وتجربوه مع الاصدقاء والحباب. او كي كيجي نعطيكم شويه تشوفوه باقي سخون شويه، يعني كيجي زوين ورطب. يعني هكا الا خليتيه يبرد مزيان، يعني ممكن تخليه حتى يومين، غير خاصك يتحط في الثلاجه من بعد ما يبرد واحد 4 السوايع ديريه تدخليه في الثلاجه. يلا بصحتكم وراحتكم، واللي كتوحم تسمح لينا. يلا نشكركم.